بابا شو بابا يا اخي شو لحظة، شو صار اليوم؟ ايش؟ لا لازم تحزن. خلاص علي احكي لي. نزلت أغنية جديدة. عن جد؟ عادي تسمعها؟ كيف؟ من الرابط بالبايو. اوكي عاد بسمعها. حبيتها؟ لسه ما اعطتني وقت كفايه. اصلا مش مهم كلامك، هي حلوة. طب عاد تسوي فيديو على التيك توك فيها؟ كيف؟ بس هيك بس على الزر اللي بالزاوية. استنى شوي، شو اعطيني بالمقابل؟ راح اسوي لك كومنت. لا راح ادلك لك ظهرك. لا شوف، اذا وصلنا الاغنيه 100 فيديو بثلاث ايام راح تحلق لحيتك. لحيتي؟ اوكي بس لازم يوصل 500 فيديو. 150 400 200. اذا الاغنية وصلت 250 فيديو بثلاث ايام راح احلق لحيتي كلها. اوكي